كلشي مزيان. بون اليوم غادي نهضر لكم على لي زيد كي سون بروبوزي بار غوفرنمون سويت على كوفيد 19. اون فوا خرج هاد لا بانديمي هادي، ناد غوفرنمون تيقول لك اودي اون فا ايدي لي سيتويان كنديان و لي ريزيدون هادشي دو سويت. مالوزمون كاين بزاف ديال لي زانفورماسيون اللي كانوا كيدوروا، فهمتي، هو براسهم كانوا تيقول واحد الهضره ومن بعد فهمتي اللي كاينه هضره اخرى. باسكو دونك هما كاين جوج ديال الانواع ديال المساعدات، كاين مساعد ديال لابارتي ديال الكيبيك وكاين المساعده ديال لابارتي ديال كندا. دونك في الاول كانوا تيهضروا على واحد المساعدات كل شيء اوكي، قال لك حقا بالنسبه للناس اللي كانوا نيزولمون، اللي كانوا مرضوا بالمرض، اللي كانوا فهمتيني تقاسوا بهاد المرض هادي. وشويه قال لك حقا حتى دوك الناس اللي مبقاش عندهم ان ريفوني تا هما غادي فهمتيني يستافدوا من هاد ليد اللي هي جينيرالمون $573 كل سيمانه. شويه قال لك حقا حنا غادي نعطيو الفلوس لدوك الناس اللي سون اوبليجي باش يخدموا، باش ما يكونوش اوبليجي يخدموا ويمرضوا، فهمتيني عباد الله وكانوا مرض، دونك باش يجلسوا في الديور ديالهم. بون كانوا بزاف ديال لي بارون افون ما يخرج واحد ديسكور اللي هو اوفيسيال دايوغ واللي كاين في لو سيت ديال كيبيك.ca. دونك اليوم جوسكا بريزون كاين لادميسيبيليتي ديال هاد ليد لي بارتي اللي عندها ديال الكيبيك، اللي تيقول لك الا كنتي انفيكتي بلوتو بالفيروس ياك، اولا كنتي باغ اكزومبل كان عندك ان كونتاكت مع شي واحد اللي هو مريض، ولا كنتي جيتي من ليترونجي. دونك الا كنتي جيتي من ليترونجي كيبزولك انك تكون اون ايزولمون ديال 14 جور. قال لك اودي دونك هادي عندها علاقه غير بالليزولمون، يعني خاص تكون انت اون ايزولمون. وقال لك هاد ليزولمون هذا خاص يكون سيرتيفي باغ ان اورغانيزم ديال الدوله، هو اللي يقدر يقول لك ودي لا جلس في الدار باش يمكن لك تستافد من هاد لا بريستاسيون اللي كما قلت لكم هي $573 بار سيمين. ماشي بحال اللي كان في الاول اللي كان قال لك اودي لا راه حقا اي واحد يملكو يستافد منها، لا حقا راه غير هادو. دونك هادي هي لافورماسيون اللي كاينه، ومالغري سا لافورماسيون ماشي اكزاكت. علاش؟ باسكو كتلقى بليزيور سيت ويب، كتلقى دي فوا في تي في مونريال، كتلقى باغ اكزومبل في لو جورنال مونريال، كتلقى داك كاين بزاف ديال لي سيت ويب وكل كيحط واحد لارتيكل ماشي كي بحال الاخر، وفيه فهمتيني لو تيب بيان لو نوم ديال لادميسيبيليتي اللي هو ديفيرون على الاخر. مي ان غروسو مودو دي فورمولار ديال ليد بارابور لكيبيك راه ديجا خرج. ملي كيدخل الواحد quebec.ca/coronavirus كيعطيك واحد بزاف ديال لي زانفورماسيون. كاين واحد لا بتيت فراز اللي تيقول لك لا بريستاسيون PATT، دونك بريستاسيون ان تروك كوم سا تمبورير. دونك هاد اللين هذا ملي كتكليكي عليه كيقول لك اودي هنا بور فير لا دوموند ديالك، كدير لانسكريبسيون في واحد الفورمولير ديال كخوا روج، كتعمر في الاول لانفورماسيون ديالك، لي زانفورماسيون سميه كنيه سي سويت، ومن بعد كيجيك واحد الايميل في لا بوات ميل ديالك اللي بيه يمكن لك دير دوموند، هما يلفون لاناليزي. كيطرحوا لك واحد لي كيسيون تيقول لك اودي واش انت قبل ما تجي واش قبل ما تحبس واش كنتي خدام، واش انت مقاسيتي، واش اونيزولمون. مو دي كيسيون هي با دي كيسيون، وقيلا جو شي 10 ولا 15 ديال لي كيسيون، وديك الساعه كتونفوي الكيسيونير وهما كيتكلفوا باش كيفيريفيو لي زانفورماسيون اللي صيفطتي ليهم واش سي بون او لا. دونك جوسكا بريزون على اللي سمع انايا il y avait aucune information jusqu'à présent، حتى شي واحد ما جاوبو. مي كلشي لا بلوبار ديال الناس عمرو الفورمولار. دونك هادشي اللي نقدر نقول لكم بارابور ليد على الكيبيك. دونك كما قلت لكم غيان ني سور، حتى شي واحد ما عنده لا بون انفورماسيون، مي الواحد يعمر ويستعين ديك الساعه يشوف اسكي لي ادميسيبل ولا لا. لا بارتي الثانيه اللي هي لا بارتي فيدرال، في الاول كانوا كيهضروا على جوج ديال لي بريستاسيون. كانت تقول لك في الاول سوان جو بونس سوان اون اورجونس ان تروك كوم سا، ولا دوزيام اللي هي فهمتيني سوتيان اون اورجونس. دونك كانوا جوج في الاول اللي كانوا يهضروا على واحد $900 باغ 2 سيمين ياك. هاد دونك $900 باغ 2 سيمين دونك ديال لا بريستاسيون. دابا اليوم كان ديسكور واحد اخر اللي كان تبدل. هاد الديسكور هذا اللي كانت تقول لك ودي لي فون روتير هاد لي دو بريستاسيون، يدير واحد لا بريستاسيون جديده اللي سماوها بريستاسيون كنديان. ما عقلتش بالضبط على لو تام، مي خرجت اليوم
prestation bon PAC دونك بريستاسيون ما عقلتش بالضبط على التيرم مي خرجت هما اللي تهضروا على $2000 كل شهر. دونك بلوز او موان بحال اللي قالوا في الاول اللي هي 900 كل 2 سيمين، مي هي دونك 2000 باغ 2 موا. هنا كانوا كيهضروا على الترافايور اوتونوم والسالاري عادي، ولكن اللي ما عندوش بيان سور لاسيورونس امبلوا، l'assurance d'emploi ou l'assurance privée. Donc parmi les critères اللي كاين في هاد ليد ديال الفيدرال تيقول لك اودي لك انت خدام وعندك ان ميزا بيي اللي عطا لك لومبلويور باسكو كاينه هاد لا بانديمي هادي ومكلوش باش يخلصك. لي ترافايور اللي كانوا مرضوا اللي تا هو ترافايور مرض، شنو كان اخر اللي لقيت عاقل، لي ترافايور اللي كنتي كتعاون شي واحد اللي هو مريض، لي زومبلويي اللي كي سون اوبليجي يجلسوا في الدار باش يعاونوا شي واحد مريض، اولا لي زومبلويي اللي سون اوبليجي يجلسوا في الدار باش يعاونوا وليدات ديالهم يقابلوهم باسكو لي كريش حابسين، لي ترافايور اوتونوم اللي عندهم ريفوني حبس سويت هاد لا بانديمي هادي. فاش يكون ترافايور اوتونوم ما كيهضرش على كاين سيكتور، واش باغ اكزومبل لي تاكسي اولا لي شوفور اوبر اولا فهمتيني با مال ديال ترافايور اوتونوم. كاين ايغالمون دونك لي بون دونك هادو اللي هضر عليهم اولا لي ترافايور اللي باقي خدام ولكن الريفوني ديالو قل بزاف سويت هاد لا بانديمي هادي. دونك هادو اللي هادشي اللي قالوا ياك. دونك قال لك هادوك الناس اللي دفعوا ولا كي زون ديجا كومونسي ا توشي لا كوتيزاسيون ديال لومبلوا، لومبلوا ديال لاسيورونس ديال لومبلوا نو سون با كونسيرني، ما يقدروش يدومونديو هادي وهادي. باغ كونط يقدر يدومونديها بالنسبه للناس هذوك اللي عدت عليهم لا بريستاسيون ديال لومبلوا اسيورونس لومبلوا قبل جو بونس لو 6 اكتوبر، حيت هاد لا بريستاسيون اللي هضروا عليها اليوم ديال $2000 باغ موا غتبقى حتى للموا دكتوبر. دونك كانوا هضروا معايا على واحد في الاول كانوا هضروا على 4 موا، دونك هي 16 سيمين ماشي حتى اكتوبر مي 16 سيمين، دونك هي بلوز او موان 4 موا هادو اللي هضروا عليها. دونك هي باقي ما هضروش على كومون ديبوزي ولا كومون فير الفورمولير، مي قالك بروشينمون في موا دافريل اللي عتبدا بيان سور لا كوتيزاسيون. دونك الفورمولير غادي يخرج في 1 افريل ولا لو 6 افريل هادشي اللي قالوا. الناس اللي دافعين لاسيورونس ديال لومبلوا غادي يخرجوا لهم لي شيك ديالهم في لو 6 افريل، هادشي اللي كانوا قالوا. و لا بليبار ديال الناس اللي مازال ما عمروش كيساينوا الفورمولير اللي غادي يبداو يعمروا، قالك اون فوا الدوموند تعمر غادي تجي الفلوس ابري 10 جور من لا دوموند ديالهم. وبيان سي لا دوموند غتدار في لو سيت ديال canada.ca كما قلت لكم يلوفوا داك لاكسي ديال اكسي اللي كنت درت عليه واحد الفيديو واحد اخر. داك لاكسي هذا هو اللي يمكن لكم به ديروا لا دوموند ديالكم في لو سيت ديال كندا. دونك مالغري سا دونك باقيين لي انفورماسيون كي سون فريمون فهمتيني contradictoire d'un site ولا فهمتيني d'un site à un autre. حتى في الديسكور ديال ترودو تقول واحد لو ديسكور كتلقى في لو سيت باغ اكزومبل زاد واحد لادميسيبيليتي، دونك الواحد ان غيان بيردر يعمر لا دوموند ديالو هنا لا دوموند ديالو هنا، وديك الساعه كيساين نشوف اسكي لي ادميسيبل. الا كان ادميسيبل غادي يجاوبو اوكي، الا كان كاو غادي نجاوبوه باغ كاو. دونك هاد لا بيريود صعيبه بزاف، شحال من واحد خسر الخدمه ديالو، و دونك هادشي اللي كاين. دونك نتمناو من الله خير، وان شاء الله الواحد خصو يبقى في الدار ديالو بحال اي واحد بحال اي بلاد. كلشي كيطلب فهمتيني من لي سيتويان ديالو يبقاو في الدار باش هاد لا بانديمي هادي متبقاش تبروباغا بزاف. دونك هادشي اللي غادي نقول لكم. تهلاو في راسكم بزاف، وان شاء الله فيديو واحد اخر. يلا سلام.